اللي كنتِ باغا تعاودي لينا اليوم، اللي كنتِ قلتِ وقعت لِك أنتِ بالضبط؟ القصة اللي وقعت ليا هو أنني كنت أنايا ديك الساعة تنقلب على شي بلاصة فين نسكن. المهم سكنت أنايا ديك الساعة، كنت سكنت في واحد البيت، بيت هي بيت مع تيكونوا البيوتان نتاع الجيران، بواحد بيت حدا بيت حدا بيت نتاع الجيران. أنا المهم سكنت في هذاك البيت بحال أي واحد بيسكن في شي بلاصة تيقلب عليها. المهم ساكنة مع ناس مزيانين، الله يعمرها دار، يعني ناس تيصليو، يحجوا، يعني ناس مدايرين متدينين، ماشي شي ناس زعما اللي خايبين ولا. المهم لقيت أنايا اللي سكنت في هذاك البيت. المهم أنا وليت تنحس براسي فاش سكنت في هذاك البيت، تنحس براسي بحال أنا كاينة في هذاك البيت وأنا ماشي لراسي، كاينة معايا شي حاجة في هذاك البيت. كيفاش تا جاك هذاك الإحساس؟ إحساس أنني تنكون حاسة، عندي إحساس بحال معايا شي حد، واخا هو ما تيبانش ليا، عندي إحساس معايا شي حد. بحال مثلًا تنكون واقفة مثلًا في البيت تنقضي شي حاجة ولا شي حاجة، تيجيني أن شي حد واقف من ورايا، واخا هو ما تيبانش، غير نتاع شي حد من ورايا. يا ربي السلامة، ممكن أنه يكون غير وسواس، لا؟ لا، ما يمكنش، ما يمكنش لمدة عامين حتى 3 سنين بيبقى داك الشي، ما يمكنش. آه، صراحة الوسواس ما يعني ما يمكنش، يكونش لمدة يعني هداك الشي عامين. ويعني هداك الشي طوّل، يعني إلا خرجت من هداك البيت تنكون عادية، نمشي عند الناس تنكون عادية، نمشي لدار والديا تنكون عادية، تندخل هداك البيت تنحس براسي دخلت لبلاصة أخرى، ماشي شي بلاصة. والبيت من داك البنا، داك التراب الأحمر القديم باقي الناس اللي بانيين به، يعني ماشي من داك البني الجديد حاليًا دابا. يعني الدار قديمة في البني. Oui، الدار ترابية. الدار الترابية، وعرفتي إلا كان البيت الترابي راه أي حاجة تخيليها فيه، دوك البيوت الترابيين هما الأغلبية اللي تتكون فيهم شي حاجة، إما تيكون فيهم كنز، إما تيكون فيهم شي حاجة مدفونة، إما سحر مدفون، إما المهم تتكون شي حاجة في هادوك الشي. الأغلبية الناس إلا بيديروا شي حاجة تتكون في هادوك البيوت أغلبية، حيت ماشي أول مرة تتوقع ليا، كاع فين ما كان شي بيت ترابي كتكون كل إحساس كي تيكون، كل حاسة كي تتكون فيه. هي هو ويلي لا. من شنو هما يعني بعض العلامات اللي طراو لِك مثلًا في داك البيت؟ العلامات ولا أنني قلت لك رغم كل شيء البيت مرزق، يعني ما فيهش شي حاجة خايبة، مرزق، واخا أن عندي أثاث عاديين وكل شيء، ولكن تنلقى راسي واكلة أحسن من الناس وفهمتيني، يعني ما تنوقفش، تنوقف في شي بلايص ولكن ما تنوقفش، حتى تنقول وقفت وتتحل ليا الدنيا عينيها عاوتاني. المهم من ورا هاديك الوقيته أنا جاني بحال مرضت، كي قلتي أنتِ الوسواس، تنقول ياك ما غير أنا بوحدي، أنا بوحدي اللي فيا شي حاجة ولا ياك ما كنتوهم، ما تنلقى ما ندير وكنقعد تنتوهم. المهم بقيت بحال هكاك، بقيت هكاك بحال هكاك. واحد النهار ناعسة أنايا، ناعسة، تخيلي ناعسة والظلام ياك، وطافية الضو، يعني البيت مظلم، البيت طافية فيه الضو، وأنا منين بغيت نهز راسي بحال هكا، بغيت نشوف من ورايا عادي زعما بحال بغيت نكاد المخدة ديالتي. تيبان ليا ظل، عمرك شتي ظل في ظل؟ عمرك شتي الظلام تيبان فيه؟ في الظلام. آه، الظلام وفيه خيال، مستحيل يكون الظلام ويبان لك خيال من الظلام وما كاينش الضو. وهاد الخيال كي داير؟ يعني خيال نتاع إنسان عادي واقف ولا شنو؟ خيال ما عرفتش أنايا، ما عرفتش هداك الشي كي داير، هداك الشي ماشي ما قصير ما غليظ، ما قصير زعما ما طويل، ما عرفتش هداك الشي، ما فهمتش، أنا ما نقدرش نقول لك أش هداك الشي. واش بعدا بنادم ولا شي حاجة ولا، ما نقدرش نقول لك. واش كان ردة الفعل ديالك من شتي داك الخيال؟ منين شفت هداك الخيال عاوتاني حطيت راسي ما هزيتو، أنا أصلًا قلت لك ديما كنقولها لك، في هاد اللعبات هادو، في هاد المواضيع هادو، ما تنديرش، ما تنتخلعش. حيت أنا أصلًا قبل ما يبان لي هذاك الشيء، عندي هاد الفكرة في راسي، حاسة بشي حاجة كاينة في داك البيت، يعني إلا كنتِ حاسة وشتي شي حاجة، هي ديك الحاجة اللي تتزيد تتكمل ليك هذاك الشيء اللي كنتِ شاكة فيه نتيا. من غير هاد الخيال اللي فهمتي؟ كان بان لِك، بانت لِك شي حاجة أخرى؟ خيال، وهاد ها أنتِ دابا الناس إلا كانوا الناس تيتصنتوا لنا دابا وتيسمعوا راه كاين اللي بيكون بحال هاد الأحاسيس وشي غادي يقدروا يعيشوهم الناس، ماشي غنعيشهم غير بوحدي، كاينين اللي غيعيش هاد الحوايج هادو. فهمتي؟ المهم بقيت بحال هكا تنشوف هذاك الخيال بحال هكاك، المهم خفت، تنقول ياك ما تنحلم ولا شي حاجة، دازت من وراها عاوتاني، دازت من وراها واحد المدة عاوتاني، تنكون تنتفرج عاوتاني في التلفازة، تنتفرج في التلفازة وطافية الضو، تنشعل التلفازة وطافية، ولكن جنب هذيك التلفازة ما عرفتش أنا واش هذاك الشيء غتيبان ليا غير راسي ولا تيبان الناس اللي كانوا معايا، ما عرفتش أنايا، ما فهمتش أنايا. هاد السؤال حيتاش كنبغي أنا نسولو راجلي لك، ما كنتش كنبغي كنعاود. نسولك هاد السؤال أنايا، واش هادشي كيبان لك غير راسك ولا الناس اللي معاك؟ المهم أنت لا اش ما كيبان لك بعدا حدا تيبانلكش الناس التلفازة اللي كملي معايا، لينا؟ لا ما يبانلكش نتيا هداك الشيء، محال يبان لك هداك الشيء، لا غنفهمك. دابا أنا راجلي منين عاودت ليه هاد الشيء وكنعاود ليه تيقول لي نتيا كتحلمي، نتيا كتضحكي، نتيا مريضة، نتيا فيك الوسواس، نتي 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 نتي. كثر ما أنه تيطيحني ديما وتيكذبني وتيضحك عليا، بحال داك الشيء اللي ضحك لي. جا واحد النهار وبين لي أنني أنا ما كنضحكش عليه، لدرجة ما نقدش يبات في البيت راجلي. اش وقع ليه؟ المهم باش نكمل لك الموضوع، كملينا نتاع نهار التلفازة. هذاك نتاع التلفازة شاعلة أنايا طافية الضو جالسة، وأش بغيت نقول لك، الطبلة موقفاها، أنا الطبلة واقفة، الطبلة موقفاها عادي بحال هكا. بان ليا بحال شي دخان كحل وصغيور بيكون جهد شي بنية عندها شي 6 سنين 5 سنين في داك في القياس تقريبا، قياس بنتي هكاك. وخيال ودخان وتمشي من ورا ديك الطبلة وتنشوفو. ما كنقفز ما تنقز ما داك تجيني كنبقى غير في بلاصتي. سبحان الله. راجلي كيكون معايا وما كنقدش نقول ليه شوف واش شتي داكشي ولا داكشي، كنقعد يومين ولا 3 ايام عاد تنعاود ليه. ديك الوقيته انا تنتلبس بلاصتي، بحال خصك تشوفي داكشي وتسكتي عيشي بينك وبين داكشي اللي تتشوفي. الله العظيم. المهم هي هذيك جالسة تنتفرج انا في التلفازه، واحد الوقيته هاد التلفازه هنا اللي طافية الضو، تيبانوا ليا ريوس نتاوع مثلا نقول لك عيالات رجال، ولكن ماشي ريوس نتاع انسان عادي، ماشي وجه، هو وجه ولكن ماشي ملامح الانس. هكاك الوجه، هكاك الوجه، ولكن شتاني دابا كنعاود لك الوجه، ولكن انا كنسمي لك وجه، ولكن الا بغيت نجي ونرسمو لك ولا نتخيلو لك ما يمكنش، حيتاش اول مرة تنشوف واخر مرة تنشوف. يعني الصورة كتبقى انت ما واضحاش لك اصلا. لا ماشي ما واضحاش لك، سبحان الله العظيم هذيك الصورة ما تتعاودش تكرر جوج الخطرات، واخا تبي تكرريها ما تتكررش لك، واخا ديري اللي بغيتي ديري ما تكرركش، واخا تجيب ليا ورقة وستيلو تقول لي رسمها لك ما يمكنش. سبحان الله العظيم. صافي المهم دازت بحال هكاك، انا وليت نحس براسي مرضت في هذاك البيت، ماشي مرضت زعما بخير وعلى خير واكله شاربه، ولكن ولا عندي مرض. تنقول انا ما يمكنش نمشي عند شي راقي نسولو، حيت الرقاة الاغلبية نصابين والاغلبيه تتلقاه ما راقيش، فهمتي؟ تتلقاه غير عنده لا فلوس لا حتى شي حاجة ولا هادي، تيهز بلاكه تيكتب فيها هكا صافي تيولي تيقرا عليك جوج، ما تيكون فيك والو تيقول لك لا فيك، فهمتي؟ ولا مهنة. نوصل لك ال message اللي بغيت نوصل لك، الا كانت فيك شي حاجة، الا كانت فيك شي حاجة يا بركة يا شي حاجة فيك، ما كتقديش تخدمي بعدا للناس، وما كتقديش تهضري مع الناس، وما تقديش تبقاي كتعالجي الناس اصلا، حيت une fois تعالجي شي حد تتمرضي نتيا ولا تعطو، ما يمكنش. يعني هادشي باش نفهمك، باش تمشي عند بنادم ويقول لك ارا ليا الفلوس بغيت نعالجك، عارفي هو خص اللي يعالجو. اول حاجة خص اللي يعالجو، حيت هذاك الشيء ما تيكونش بالماده، ما تيكونش بالماده. بالقران، يعني كيعتمدوا على القران، ولكن كي قلتي ولات دابا ولا تجارة، ولات مهنة. ولا تجاره، يعني هذاك الشيء تجاره. يعني كاع الناس اللي كاع يقدروا يقولوا لك شي حاجة كاينه ونيت، ويقدروا كاع يعطيهم الله شي بركة ولا شي حاجة فيهم، ما كتعرفيهمش، حيتاش هما ما تيقدروش يشوهوا راسهم ولا شي حاجة. قليل تلقاي بحال دابا، تلقى بحال سيري عندها. سمعتي؟ واخا نكملو غنجي لك. بلاتي. سيري هي الاولى، كملي معاها باش عاودي رجعي. سيري. بقاي معايا في الخط. OK سيري. كيف سمعنا، خلي التليفون وسيري ما تديش معاه. فالاخت يعني كانت هي كاريه واحد البيت، وكي قالت لك يعني بدات كتشوف شي ظلال، كتشوف يعني بحال دخان كحل هاك نتاع انسان، كتشوف قالت شي وجوه في داك البيت، رغم ان يعني ما كيضروهاش، يعني هي في داك الخوف بقى داك الوسواس فيها، ولكن ما عمرهم ما ضروها بشي حاجة. والحاجة اللي انها هي ممكن انها مساعدة، انها ملي كتشوفهم ما كتديرش شي رده فعل اللي هي agressive، يعني غوات ولا كي غيدير اي واحد طبيعي يبدا يغوات ويحنقز وشفتو، يعني هذيك ردة الفعل ممكن انها تكون هما عندهم ردة فعل سلبية، والله اعلم. فكي كتقول يعني شافت شي حاجة كتبقى يعني صافي كتجمد في بلاصتها، ما كتدير بحال كأن شيئا بحال ما شافتهمش. شوفي الذكاء يعني اللي والثبات اللي عطاه الله، يعني كأنها ما كتشوفهمش اصلا. كتكون مثلا شافت داك الوجه ولا شافت داك الظل ولا شي حاجة، ولكن ردة الفعل نتاعها كتكون باردة كانه ما كاينينش، يعني كتعطيهم داك بحال كنقول داك السلام، يعني هما كيرتاحوا ما كيخافوش منها، وكتبين لهم بانني ما خايفاش منكم. ممكن ان هذه هي الحاجة اللي قدر انها عاوناتك سكينة، ياك؟ ممكن تتواصلوا معايا هما بطريقتهم، وتنتواصل معاهم بطريقتي، وتيجوني بحال شي حاجة عادية، بحال الانس تيجيني انا داكشي عادي. ولكن يعني ما كيجيكش واحد الخوف منهم؟ ماشي تيجيني خوف، تيجيني غير سميتو انا قلت بحال شي صدمة، بحال ما فهمتش انا هاد الاحساس ديالك ما عرفتش، يعني انا ممكن بلاصتك غنكون خفت. اش بغيت نقول لك، هو نقول لك علاش ما تيجينيش خوف في ديك الوقيته، علاش ما تيجينيش خوف؟ حيت انا اصلا تنقول شي حاجة معايا في هذا البيت، اصلا عندي شك. يعني انت بحال تعودتي. تعودت، انا عارفه شي حاجة كاينه في هذاك البيت، وبيني وبين راسي ونقول لراجلي شي حاجة معنا في هذا البيت، انا ما كنكونش انا وياك في هذا البيت، تيكون معنا شي حد اخر في هذا البيت، هذا البيت فيه شي حاجة اخرى، فيه مواليه كاينين معاه في هذا البيت. تيقول لي لا ما يمكنش، لا ما يمكنش، واخا كيقول اصحاب المكان. دابا كنكون انا على راجلك، كنكون جالسة كنتفرج بحال هكا في التلفازه، كنكون شي حاجة حاطاها مثلا فوق الثلاجة بعيدة ومكاداها، ما فهمتي، حاجة تطيح هذاك الحاجة من الفوق حتى لتحت راسها، وهي معوجة ما عندهاش l'espace فين تطيح الا ما دفعتيهاش بيديك. سبحان الله. بغيت نسولك واحد السؤال، واش جربتي انك تلقي القران والرقيه عندك في داك البيت؟ لا ما كنطلقش القران في هذاك البيت، لا ما كنكدش نطلقو في هذاك البيت. كيفاش ما كتقديش؟ علاش لا طلقتيش كيطرا؟ ما كنطلقوش حيت بكثرت هذاك كانوا حدايا انا كاع بيت اخر كاين حدايا فيه، وفيه الناس يديروا الرقية الشرعية وتيرقيو الناس وداك الشيء، وما الا طلقوا القران تنسد انا، الا بداو تيرقيو الناس هما نسد بيتو، تنمشي لدارنا تنجي في حالاتي. كتخافي زعما لا سمعوا القران تقدر توقع شي حاجة ولا؟ انا ما عرفتش، انا المهم انا الاحساس ديالي هما يبداو تيطلقوا القران نسد بيتي ونمشي في حالاتي. من ديك البلاصة انايا. ودوك الناس اللي حدايا رغم انهم تيقراو الرقية وداك الشيء، انا ما مكونيكتيش معاهم مزيان. حنا كنعاودوا عليهم عند راسهم راه تيرقيو وتيجروا، ولكن سمحي لي انا داكشي ماشي هو هذاك. يعني بنادم جا بيرقي، جا بيقري الناس هذاك الشيء قبل ما تبدا الحصة نتاعتهم وقبل ما يبداو تيرقيو في الناس وهذاك الشيء، كتسمعي هذيك دات، هذيك فعلات، هذيك دات، هذيك قالت، هذيك طلقها راجلها، هذيك دار ليها راجلها، هذيك فعل لها راجلها. يعني النميمة قبل من الرقية وانت كداوي الناس. ما نفضل نسد بيت نمشي في حالاتي. المهم كنرجعوا لنا الموضوع نتاعنا دابا، حنا بنعرفوا الراجل ديالك اش وقع ليه حتى هو. المهم بلاتي باش نفهمك، انا راجلي ديك المدة كنقول ليه شي حاجة معنا في هذا البيت، تيقول لي لا. تنقول ليه شي حاجة معنا في هذا البيت، تيقول لي لا. كنقول ليه ولا كانت شي حاجة ها فين كاينه الراس، فين كنعس انا فوق راسي، يا مدفونة يا ما عرفتش انايا. وتيقول لي لا، راه مولات الدار راه حاجة 7 الحجات وشاريه دارها ودارها وبانيه. كنقول ليه لا، انا خصني هاد الدار نعرف عليها شي حاجة. المهم دارت الدورة بحال هكا، كنت المهم راجلي ما تيقنيش انايا، راجلي ما تيقنيش. دازت الوقيته، عقلتي على ديك الوقيته اللي كان مات فيها داك الولد اسميتو الله يرحمه في هذا النهار ويوسع عليه، داك الولد اللي طاح في البير. شي السمية كانت رايان. رايان، رايان الله يرحمه في هذا النهار، هذاك الوليد نهار مات. هذيك السيدة من داك النوع اللي ساكنة انا عندها، ما تتفرجوا لا في التلفازه لا موسيقى لا راديو لا والو. الناس يعني متدينين لواحد الدرجة ما تتخيل. وفيه شي كاين في الدار، والدار اش فيها؟ راه الدار فيها مخلوق. راه ممكن ان هادوك يعني هادو اللي كتهضرينا عليهم مسالمين، يعني ما كيضروش. كون كيضروك انت ولا ضروك، يعني كتشوفيهم مسالمين. المهم هي انهم يكونوا معاك بعدا هذيك الفكرة كتكون شوية كتخوفك. كملي. المهم بقينا بحال هكا. السيدة التلفازه ما كتفرجش فيها، ما عندهاش الجزيرة. نهار بيبان ال plan لراجلي انني كنقول ليه الصراحة وما كنكذبش عليه، هو ان ديك السيدات ما عندهمش التلفازه، يعني التلفازه ما كتخدمش عندهم. جات دخلت لعندي، السلام عليكم. وعليكم السلام. قالت لي عافاك راه بغيت نتفرج عندك في هذاك الشيء الوليد اللي مات وهادي وهادي، راه ما عنديش التلفازه. مع كانوا كيقلبوا عليه ديك الساعة باش يجبدوه. مشكل، دخلي مرحبا بك الفلانه، دخلي نكب لك زلافه الحريره. يعني حنا جيران، يعني عرفتي الجار الجيران كي دايرين، شي تيدخل عند شي ماشي. المهم دخلت السيدة عندي، عطيتها زلافه الحريره شربات، بقات هادي بقات تهضر هي وراجلي. السيدة حاجة كبيرة في العمر، فهمتي؟ بقات كتهضر هي وراجلي، هادي دار هذا. هو يقول لها هو راه واحد السيد نيت راه كان ساكن جهتنا وكان تيحفر شي بير وطاح فيه ومات بحال هكا. المهم بقات السيدة كتهضر تتهضر تتهضر. عرفتي انا كنت جالسة وراجلي جالس والسيدة جالسة. شوفي الله الا بيفضح لك شي حاجة تفضحها لك، سمعتيني؟ ولا نقول هو يجي وتقول لي هذيك السيدة قالت لي شوف، قالت لي راه ما عرفت علاش كتهضر هادي وتقول لي واش بغيت نقول لك اوليدي. قالت لي، قال لي اش؟ قال لها راه انا قالت لي قبل، يعني حنا عادنا بان هذيك الدار دارها، يعني هي اللي بناتها. مع انا هذا الموضوع مناقشة مع راجلي، كنقول لها هاد الدار كيفاش هاد السيدة بناتها وبيكون فيها هاد الشيء، يعني الدار فيها شي حاجة من غيرها ماشي هي زعما. وهي تقول لي هي ما فراسها والو، يعني كتناقش غير انا وراجلي، ما كنقوليش راه مولات الدار هادي وهادي وهادي. وهي تقول لي هي شوف راه هاد الدار، قالت لي ما عرفتش، قالت لي هاد الدار، قالت لي قبل ما نشري هاد الدار من عند داك الفقيه القناوي. يا ربي السلامة. هو منين قالت ليه الفقيه القناوي داك البونيشه وداك الشيء اللي بيوقع ليا هو ليا انا وديك سميتو وقعت ليه هو، وقف هو يقعد، يعني وقف هو يقعد ولا تيقول كيفاش بلا يقدر، فهمتي؟ يعني مولاها داك اللي بناها اللي شراتها من عنده. يعني راجلك بحال. داك الشي اللي كنتِ كتقولي ليه جاه الدليل. يلاه بيبدا تيستوعب. بأن ديك يلاه الدار راه بيبدا كانت نتاع الفقيه، وهداك الفقيه واش كان مشعوذ ولا فقيه نتاع الجامع ولا كيفاش؟ فقيه قناوي تيكد عباد الله وعنده شي 7 الديور تبارك الله، غير بهداك الشيء. يا ربي السلامة يا أختي، أش من تبارك الله. فهمتي؟ داك النوع اللي تيخدموا تحت الأرض ويجبد الكنز وفيه كلشي مخلطين. يا ربي السلامة، كان في هاديك وكان في داك البيت نيت ولا كان في الدار كاملة ولا كيفاش زعما علاش بالضبط هذاك البيت؟ إلا كانت شي حاجة كانت في هاديك، أنا غنقول لك واحد القضية وباش تسيتي ما تيريش. السيدة من بدات تهضر وهي تقول لراجلي غنقول لك واحد الحاجة وتبقى بيني وبينك. قال لها شنو هي؟ وهي تقول لي شوف راه واحد السيد كان ساكن في هاد البيت اللي ساكن فيه نتايا. ويلاه مرتو ولدات لي واحد الوليد. وكان ناعس هو ووليدو، ما عرفت كيف وقع عليه داه النعاس وهو يتلاح على الولد، دار عليه ما شافوش نعس على الولد شوية، الولد مشات ليه النفس هو يموت، مات في داك البيت اللي ساكنة فيه انا. سلامة يا ربي، لا اله الا الله. ومات. قالت ليه صافي حنا ملي شفنا هكاك درنا ما كاين والو، هادي ما هادي دفنوه بحال لا اله الا الله. هذاك البيت اللي فيه انا. الا كانت شي حاجة راه كاينه في هاد البلاصة تنقول يعني انايا داك البيت تنمشيو كنقول لك هاد البلاصة فيها شي حاجة، كنقول راه شي كل ما عرفتي حيت دار الناس مستحيل. انا بقى عندي بعدا واحد، بقى عندي واحد الشك انايا في راسي. علاش؟ حيت شي بلاصة في هذاك البيت تنقول هذيك البلاصة كون كانت عندي الجرأة وكانت داري كون حفرتها. يعني كتقولي ان ممكن يكون فيها شي كنز. درجة تاع شي مكالمة. صنع تجاوز. سمعتي؟ سيري جاوبي، تتجاوبي عاودي تدخلي، تقدر راه ممكن تدخلي من ال link. نشوف واش غتقدر تعاود ترجع. صراحة يعني أنا شي معلومات يلاه كنسمعهم أول مرة، بأن داك البيت فايت ميت فيه شي وليد، وأن السيدة قالت لهم بأن هذاك البيت كان فيه واحد الفقيه قناوي يعني مشعوذ. صراحة هادشي والله كيبورش، صعيب أنك تعيش في واحد المكان اللي أصلا يعني كان فيه هاد الأحداث، فما بالك أنك تشوف مثلا خيال ولا تسمع شي حاجة ولا يعني تراو شي حوايج هكا تشوف صعيب بالنسبة لها. أنا قعدت واحد مدة عامين شي حاجة واو، يعني راه برافو عليها أنها صبرت مدة عامين وما حماقتش ولا ما وقعش لها شي حاجة ولا. سمعتيني؟ صافي من وراها هكاك زدنا. المهم سكنت عند السيدة العام الأول، عاوتاني عاودت عندها العام الثاني. العام الثاني عندها واحد الكويزينه صغيرة، ماشي هي كويزينه ما كويزينه صغيرة. وانا نقول انا من ما ساعدتنيش الظروف باقي ليا الرزق في هاد الدار، اجي نشد هذيك الكويزينه نسكن فيها اللي حداها، باقا رزق شادنا في هاد الدار. يعني تزيدي على داك البيت اللي كنتي اصلا كاريه فيه، داك البيت اللي كاريه فيه بغيت نزيد عليه ديك الكويزينه. سبحان الله العظيم الصبر، يعني الناس عايشين في انا ديك الكويزينه ملي كندخل ليها، ملي كندخل لديك الكوزينة وكندخل ليها الايامات العادية، هذيك الكوزينة انا ملي كندخل ليها هي كتبان لك انت عادية مربعه، ولكن انا كنشوف يعني الدار كلها، الا جيتي للواقع الدار كلها، فهمتي؟ اللي كتبان لك الدار كلها يعني اي بلاصة الا كانت الدار كلها سميتو، الا كاينه شي حاجة ما كايناش بالضبط في هذاك البيت. يعني حتى في الكوزينة كتشوفي شي حوايج اخرين. الكوزينة لربما إلا ما كانتش فيها شي حاجة كانت تدار فيها شي حاجة. علاش؟ الكوزينة منين أنا ملي كندخل الكوزينة مرة ماشي كيبان ليا، بحال أنتِ راه كتشوفيني كنشوف، ولكن أنا تنشوف شي حوايج ما تتشوفيهمش نتيا، تنشوفهم أنا ما تتشوفيهمش أنتِ. بحالاش مثلًا؟ كيبان ليا بحال الشمع، شمعة هنا، شمعة هنا، شمعة هنا، شمعة هنا، شمعة هنا، شمعة هنا، وديك الكحولية. شتي بحال دوك البلاص، دوك الصالحات اللي تدخل دوك تيكونوا تما فين تدخلي تتلقاي السكر وداك الشيء، فين ديك الزاويات وداك الشيء. Oui. بحال هكاك. واش أنتِ بحال هداك هكاك. الشيء، لا، واش هداك الدخان اللي كيكون في الحيوط، يعني أنتِ كتشوفيه واش عندك في الكوزينة ولا هي كتخيليه؟ ما كاينش أنا عندي في الكوزينة، ما كاينش عندي في الكوزينة نهائيًا، الكوزينة مصبوغة. ولكن أنتِ كيبان لِك. تيبان لي أن هاديك الكوزينة déjà فيها داك الشيء، déjà كان تيتشعل فيها الشمع. يا ربي السلامة يا رب. المهم أنايا تتبان لي الدار مخربقة، مع أنا واحد الناس ساكنين حدايا تما، ماشي في الدار، خارج الدار ساكنين حدايا جيراني تا هما الله يعمرها دار. المهم حاطة عليهم الراس، تنتشوف معاهم يوميًا، ناكل عندهم ياكلوا عندي ونتواصل معاهم. وهاد الناس هادو كاين عندهم غير بنت وأمها، وأنا جالسة معاهم وأنا نقول لهم واحد النهار غير تنهضر، أنا كنهضر مع البنت وكاينة أمها بصيرة ما كتشوفش، كانت تتشوف ومشى ليها الشوف. وأنا نقول لها راه كتوقع ليا واحد الحاجة، قالت لي اش؟ قلت لها ودي راه الكوزينة اللي سكنت فيها راه تيبان ليا فيها شي شمع. لا ماشي قلت ليها هكا، يعني أنا فيا فضول وأنا كنبغي نوصل الحاجة بطريقتي أنايا، ما تعرفينيش علاش نكون تنسولك ولكن ما تعرفينيش علاش تنسولك. سمعتي؟ Oui. واش قلتي للسيدة؟ Oui. ها؟ كيمشي لك الصوت، ما بقاش تحركي باش ما يمشيش لك الصوت. قلت لها هذيك الكوزينة اللي كنت ساكنة فيها، قالت لي مالها؟ قلت لها قالت لي ديك الكوزينة، قلت لها مالها؟ قلت لها واش ديك الكوزينة؟ لا، قلت لها شكون اللي كان ساكن فيها قبل مني؟ قالت لي واحد الناس، اول ناس واخر ناس كانوا ساكنين فيها. وانا نقول لها شكون هما هاد الناس؟ تقول لي راه واحد السيدة كانت كاينه غير هي وباها في داك البيت، وباها بصير ما تيشوفش، كانت هي وياه تما. وهي تقول لي علاش؟ وانا نقول لها ما نكذبش عليك، هذيك الكوزينة فاش سكنت فيها تيبان لي بحال شي شموع شاعلين فيها بزاف والدخاخن طالعين من ديك الكوزينة. وهي تنقز هذيك السيدة مات البنت اللي قديمة في هذيك الدار، يعني ديك فاش كان ساكن داك السيد كانت ديك السيدة ساكنة تما. وهي تقول لي ودي راه ديك الساعة راه كانت ساكنة، قالت لي واحد المراة هي وباها بصر ومع ما كانش الضو، قالت لي تطلق هذيك المراة الشمع تضوي على باها في داك كان ساكنة في البيت ولا في الكوزينة؟ الكوزينة. الكوزينة اللي هي انا دي، حيت الكوزينة اللي كانت عندي ما فيها لا روبيني لا حتى شي حاجة، هي سميت كوزينه، هي مربعه وصافي، حتى فاهم ما عندك وصافي، يعني تجي الكرا عرفتي ماشي كتشد كوزينه بكل شيء ليها. وهي دابا هذا كانت دايرة بحال شي بيت، هي كانوا كينعسوا فيه وكل شيء، كانت دايرة بحال شي بيت خزين ولا شي حاجة. سبحان الله العظيم. يعني انت داكشي بحال علمه به، داكشي وقع في الماضي وانت تيبان لك. تيبان لي قالت لي فعلا هذاك الشمع اللي شتي راه كان، ولكن السيدة كانت تطلقو على حساب باها، راه على حساب باها راه بصير والضو ما كاينش كتضوي عليه بهاديك الشمع. وانا نقول لها بيني وبينك، تقول لي قلت لها الله يسمح لي ما باش نوصلها لودن هاد السيدة هادي، واخا ما كتعرفني ما كنعرفها. قالت لي اشنو؟ قلت لها الشمع اللي بان لي انا، واخا تكون السيدة شوفي حنايا حنا بنادم، يعني ماشي كلنا بحال بحال. انا على ما جاني الفكر ديالي داك الشمع بالك ماشي عادي. السيدة اللي كانت تطلق، السيدة اللي كانت تطلق الشمع. كتطلقوا انها كتضوي لباها، حيت بصير ما حيت زعما بصير باش تضوي على راسها. شوفي هي الاولى، شوفي بنتك هي الاولى، ولكن كنتي كتظن ان السبب واحد اخر. نعم. ولكن انت كتظني بان ما كانش كتضوي، ما كانش هذاك هو السبب، كانت يعني كنتستعمل. لا ما كانش هذاك هو السبب. انا نجيك من الاخر، انا وسمح لي ولا انا ما غاديش نكذب عليك، حيت الشمع اللي شفت ماشي الشمع نتاع تضوتي باش تشوفي، فهمتي؟ سبحان الله. ان الشمع يا على ما قلنا زعما لربما هي كتشعل الشمع بان باها ما تيشوفش بالصير، هو هذاك الشمع فيه الشمع المكتوب، الشمع داكشي نتاع الشعوذة. وهي تقول لي والسيدة ما فراسهاش. كتقطع الهضرة، ما عرفتش علاش، واش من عندك ولا من عندي. لا لا، مشى لك الصوت كاع، مشى لك الصوت، ما فهمتش، ما عرفتش علاش. كنظن ان تقطعت la connexion اولا التليفون طفى. هضري دابا نشوف. لا مازال. دابا oui. سمعتي؟ واش انت هادشي ما جربتيش انك تقولي لي مولات الدار مثلا، تقول لي راه هادشي كنشوف كان، فهمتي؟ ما عمرك ما جربتي تقولي لا؟ لا. غتقدر ما تثيقش تقول لا لا، واخا تكون انا عارفه تقدر انها تنكر. مولات الدار تكون عارفه 100%، وهي داكشي بتكون عارفاه اكثر مني، ولكن ما غاديش تقدر تبين لي انايا. لان فهمتي غادي يهربوا لها الكرايه من الدار لا قالت شي حاجة. وهي تنقز هذيك المراة مسكينه على نيتها اللي ساكنة حدايا، وهي تقول لي شوفي راه البيت اللي كتعاودي لي عليه بصير، اجي راه كان ساكن فيه واحد السيد بصير ومعاه بنتو كتقابلو وما عندهمش الضو، تيديروا داك الشمع تيضويو به. وهي تقول لي راه البيت الثاني اللي كنتي ساكنة حداه انت دابا، انا كاينين بيوتا شي 4 البيوتا ولا 5 تقريبا، بيت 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 بيت، والبني الا دخلتي لدوك الدور ما كتحسش في بيوتا، عرفتي من دوك النوع، دوك البيوتا تيكونوا طوال فيهم غير الطول ما فيهمش العرض، قدام دوك الفصالات الاولانيين، ماشي هادشي اللي كتشوفي دروك. وهي تقول لي السيدة راه كانت هي وباها، والبيت الاخر اللي حداه كانت ساكنة فيه واحد المراة كدير الليلة. يا ربي السلامة يا اختي، شكون كان معمر ديك الدار؟ السيدة كانت تدير الليلة وتتجيب الدجاج كيقعدوا ياكلوا فيه ولا ما عرفتش تيديروا فيه، وتذبح لهم الذبيحة تما يذبحوا ويديروا كسكسو ويديروا الماكلة، ها اللي يشرب الماء سخون، ها اللي يدير الدجاج، ها اللي يدير واحد النهار تاع داكشي. لا اله الا الله. يا اختي يعني بسيف انك ما تشوفي هادشي ملي كتبحثي تلقاي هاد المعلومات هكا، راه حاجة طبيعية ان ديك الدار غتكون فيها شي حاجة ماشي هي هذيك. يعني انا كان فيا الشك وهي زادت كان فيا الشك، انايا كنقول لك ما هي كنتهم ولا شي حاجة. ولكن الحاجة المزيانه بانك انت يعني كتثبتي ملي كتشوفي داكشي وما كيضروكش، يعني ما عمر شي حاجة ضراتك ولا هكا مثلا. لا ما عمر شي حاجة ضراتني كاع. نهائيًا بحال هاكا. لأ. وراجلك يعني تا هو عمره ما شاف شي حاجة من ورا هاد الشي، يعني في هاد مدة عامين ما طرات ليه شي وقيعة بحال هاكا؟ راجلي ملي كنت تنعاود ليه هكا قلت لك النوبة الأولانية هي فاش عاودت ليه ديك السيدة وقالت ليه الدار كان ساكن فيها هادي هادي. السيد خرج من الخدمة بكري كان بوحدو في الدار، أنا ما كنتش دارنا. هو يدور ليا، هو يقول لي جي ويلي علاش؟ بيتك ضروري جي دابا. أييه، قلت ليه واخا راني جاية عندك، ياك لاباس؟ هو يقول لي أنا راه وقعت لي واحد الواقعة وبغيت نقولها لك واش أولا باش يفقسوني، ماشي هو شحال من واحد، شحال نقول ليه شي حاجة وما تيتيقش تيديرها أوهام وكيقعد اللي قاعد وديك الحاجة تيعيشها وتيجي تيعاودها ليا، وأنا منين عاودتها لك علاش بغيتي تجي تعاوديها ليا؟ يعني ما تيبقاش يهمني الأمر ديالك أنايا. اهم. اش طرا ليه؟ خرج من الخدمة جلس، جبد حوايجو، شد الماريو، سدو هكا، المهم الماريو تسد حتى وصل لسميتو لبلاصتو. قال لك هو جالس ما بيه ما عليه، هادشي الثقة ولا ما الثقة، قال لك ما بيه ما عليه، سد الماريو، قال لك حتى تيبان ليه الماريو وراجع راسو. جاي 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 جاي، هو قال لك ما هي الماريو ما دارش مزيان. داكشي اللي نقول لك حتى انايا. ناض فيه الشك، عاود شد هذاك الماريو هو يدفعو تتسمع هكا تدخل. جلس عاوتاني، هو عاوتاني الماريو تيرجع بشوية بحال شي حتى يدفعو من تم. السيد ما بقاش في هذاك البيت، ما بقاش صافي. من هضرت معاه تيقول لي اخوتي، تيقول لي شي حاجة تندفع البيت وشي حاجة تتردها. تنقول له وانا اصلا ديما كنقول لك راه كاينه شي حاجة معنا في البيت. تيقول لي دابا انا تيقتك فعلا، كنتي تقول لي داك الشيء وداك الشيء، انا ما تيقتش وهادي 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 فعلا. لدرجة نبي نهضر على شي حاجة ولا شي حاجة بحال دابا ما يمكنش انا نجبد المواضيع بحال هاد الشيء نجبدو في البيت. يعني راه عارفه انا كاينه انا وراجلي والثالث كاين معانا، كنهضر وتنقيس. سبحان الله. لا عطاك الله واحد الصبر، يعني واحد الصبر واحد الثبات، راه برافو ليك والله. انا ما نقدرش، انا تبان لي شي حاجة نخوي قنت. لا ما عادي عادي، ماشي عادي هذاك الشيء، ماشي ما تنتفاجئ ما حتى شي حاجة، حيت انا اصلا حاسه بهذاك الشيء قبل ما نشوفو. علاش باش نتاثر؟ انا عارفه شي حاجة كاينه. ولا بحال هكا نكون جالسة في البيت، اما ما يمشيش لك عاوتاني عقلك بعيد، نكون جالسة في البيت تنسمع سميتي تتعيط من ودنيا، بحال جا شي حد في ودنيا وعيط ليا. ماشي تقولي ديك القضية انت تقولي كتوقع هادي سولي عليها في بلاصة اخرى، انت انا كتسمعي بحال شي حد كيهضر لك في ودنيك. وبحال دابا انا نتيا مثلا تكوني كتناقشي معايا في شي موضوع وتسوليني على شي حاجة، ياك؟ منين انا تنسكت، منين تنسكت قبل ما نجاوبك بحال كنتجاوب مع الشخص الثاني، فهمتي؟ ما نجيش ونجاوبك هذيك الساعة. هذيك ممكن هذيك طبيعي، لانك كتهضري مع الذات مع الداخل ديالك عادي. ايوا يعني عادي كتوقع، يعني كتهضري في الداخل ديالك عاد باش ديك الساعة هادي كتوقع. مشى الصوت الثاني ما عرفتش علاش. اصلا ال live كتوصل واحد الوقيته قلت لك حنايا عندك البيت. مشى كيف الصوت. كيمشي الصوت ما كتسمع والو كاع. ممكن لأن عندنا حنا هنا الجو شوية خايب، عندنا واحد العاصفة والشتا، فكيأثر على سميتو الانترنت كيكون ضعيف. فالمهم حنا من القصة حنا سمعناها، يعني صراحة شي أحداث اللي ما غريبة، ومنين بحثات السيدة يعني لقات بأن راه كاين أصلًا، يعني كاين أسباب اللي خلاو أن داك الشي يعني كيكون في داك البيت في ديك الدار. لأن كانت كتمارس فيها التشعويذ، كان يعني بزاف د الحوايج اللي خلى أن دوك الحوايج يكونوا في ديك الدار، يعني هي ماشي تخيلات ولا، يعني كاين أسباب. كي قلت لكم هي يعني عطاها الله واحد الثبات أنها ما كانتش كتخاف، يعني كانت كدير على أساس بأنها راه ما شافت والو. فالمهم هذه القصة نتاعتنا يعني انتهت هنا، إن شاء الله تنشوفوا تاني شي live آخر، وشي عاوتاني قصة تكون غريبة عجيبة مع سكينة.